السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صباح الخير على اخواتنا وحبايبنا ومتابعينا جوه مصر وخارج مصر. سموا بالله وصلوا على رسول الله حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. عايزه اقول لكم في هوا جامد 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 النهارده، هوا جامد. شوفوا بقى البط دي حلاوه ان في مكان عندك، اوضه عندك، ان انت مثلا ممكن في هوا، في مطره، في حر، في اي حاجه البط بيخش جوه في الاوضه. يعني اغلبيه البط زي ما انتم شايفين كده داخل الاوضه من الهوا اللي بره. هي دي حلاوه ان انت فاتحه اوضه ومسيبه بطك على السطح برضه، لان البط يا جماعه عايز وسع. البط بيحب الوسع، البط بيحب الشمس، لان الشمس عامل اساسي للكالسيوم، يعني للعظم بتاع البط عشان ما يجيلوش كساح، وطبعا المكان تحته يبقى ناشف. فدي حلاوه ان في موجود اوضه بقى للظروف دي. في الشتاء في مطره، في هواء، في سقعه بيخش. في الحر مثلا في الصيف الجو حر برضو زياده عن اللازم، الشمس حاميه زياده عن اللازم، بياخد كفايته ويخش الاوضه. عايز حته ضله في الطراوه يقعد فيها. فدي حلاوه ان بيبقى حلاوه البط، تربيته بتبقى حلاوه تربيتها على السطح يا جماعه. حلاوه تربيه البط على السطح، حلاوه تربيه البط على السطح. البط ما هو الا سطح، لا عايز مكان واسع، مكان يروح ويجي عليه يشوف ميه ويشوف الهواء والشمس الحاجات دي كلها لازم اساسيه لتربيه البط بالذات. الناس اللي عندها بط ومقفله عليه لازم يشوف الشمس، لازم يروح ويجي ويشوف الوسع. الحاجات دي كلها بتفرق في حجم البط، الوسع والميه والنور واللي هي النور ربنا يعني قصدي، والهواء والشمس. الحاجات دي كلها بتفرق مع البط كتير وبتزود من انتاجه ومن وزنه كتير. الناس بقى اللي عندها بط بترقدوا، الناس اللي عندها بط مثلا زي رمضان زي كده، الحاجات دي بتفرق صدقوني مع البط. بصوا عايزه اقول لكم الجو هوا بطريقه ما تتوصفش. النهارده الجمعه، جعلها جمعه مباركه علينا وعليكم وعلى امه المسلمين والعالم كله يا رب. يا دوبك الجمعه خلصت من هنا والناس صلت وخرجت، مفيش نص ساعه وهوا بقى مش قادره اقول لكم بيطير البني ادمين. فعشان كده يا جماعه البط بيخش جوه من الهوا، مع ان اكله وشربه بره، بس يعني برضه الجو بيبقى. بصوا عايزه اقول لكم هوا جامد جامد جامد. هنا بقى الميه كنت هنا من ساعتين او من 3 ساعات كده، كنت حاطه لهم ميه وحاطه لهم اكل. الاكل موجود بس برضه هنزود اكل احتمال ما اطلعش تاني، وهنغير طبعا الميه. عايزه اقول لكم انا عندي حفله اكل بقى لها يومين، عندي حفله اكل بقى لها يومين. الناس اللي بتخلي بقى، اللهم صل على سيدنا محمد، اللي بتخلي الاكل عندها كميات، يعني الناس اللي بتخلي الاكل عندها بكميات يا جماعه ما ينفعش. في الصيف ما ينفعش، في الصيف ما ينفعش الاكل. الناس اللي بيجي عليها صيف تحط الاكل كل يوم، تحوشه للفراخ اليوم او للطيور او للبط يوم واثنين وثلاثه، لما تملى جردل وتطلع تديهولهم او تاكلهولهم غلط، لان الحر والصيف مش زي الشتاء. الحاجات دي كلها بتريح وبتعمل ريحه وبتتعب الطيور. دلوقتي احنا في شتاء، طبعا الوضع بيختلف، انا بتكلم برضو للصيف وللشتاء الوضع بيختلف. عندك الشتاء يوم 2 3 هتحوشي اكل ما يضرش، ليه؟ الجو ساقع والجو شتاء، احنا في عز التلج اهو، فالحاجه دي مش هتضر الطيور. لكن في الصيف لازم حبه الاكل اول باول تطلعوهم للطيور، اول باول تطلعوهم للطيور. الكلام ده في الصيف عشان الحر. لكن في الشتاء يوم 2 3 براحتك، بس ما تزوديش عن كده وحطي الاكل للطيور. فانا الاكل ده بتاع يومين والله ونص اهو النهارده، يعني نص لسه اليوم ما خلص، يا دوبك بقى له يومين، والنهارده بنتي غسلت المواعين وطلعته لي كله. بواقي اكل بقى تحت بصل وطماطم، وكنا بنعمل سلطه ورز باقي. الحاجات دي كلها حلاوه الطيور انها بتنفع. طبعا اللهم صل على سيدنا محمد، البط بتاعنا ده اللي هو اللهم صل على سيدنا محمد اللي هو المسكوف الار 41 ده، النهارده كده قرب يتم شهرين ونص، قرب يتم شهرين ونص. لكن البط البيور الفرنساوي اللي هو الابيض يعني يا جماعه ممكن يكون 40 يوم او حاجه و40 يوم. انا هشوف التاريخ بتاعه على اليوتيوب برده على القناه واكد لكم الفيديو الجاي ان شاء الله. ماشي، هنشوف بقى له قد ايه بالظبط، عشان برده ايه انا مش فاكره. لكن اللي انا فاكره ان انا كنت جايبه البط المسكوف الار 41 ويوم 1 او 2 11، يوم 1 او 2 11، يعني في اول شهر 11 و12 ادي شهرين، والنهارده 9، يعني داخل نقول مثلا شهرين و10 ايام، يعني داخل على شهرين ونص. ماشي، برضو ايه حبيت اقول لكم ايه، الناس بقى اللي بتستعجل على ذبح البط ما تستعجلوش. البط البيور زي ما قلت لكم قبل كده بيتذبح على عمر شهرين.
البط المسكوفي من عمر 4 شهور عايزه تسيبيه سيبيه، لكن البيور ما يتسابش يا جماعه. هيشيل معاكي وزن من 3.5 ل 4 كيلو في خلال شهرين البحث. سبتيه بيفرغ. هي مشكله البيور كده، بتسيبيه بيفرغ، لكن البط المسكوفي والبلدي زي ما قلنا قبل كده عادي من عمر 4 شهور البحري، بس لو سبتيه بالعكس ده بيشيل وزن اكتر ما بيفرغش. المهم احنا معانا بصوا بقى حفله اكله اهي، حفله اكله اهي النهارده. دي كلها بقى احط عليها شويه رده، احط عليها نسبه ايه خلطه من اللي انا عاملاها، وافركها كلها في القروانه الكبيره، واقسم نصها ما بين الفراخ البلدي وما بين البط. شوف ابن بنتي خايفه عليه من الهوا وطلع لي، قول لهم باي يا محمد. محمد مش مركز، لا بص للكاميرا بالشمس، قول لهم باي، قول لهم صلوا على النبي، قول لهم صلوا على النبي. قول يلا صلى على النبي برضه. صلى على النبي برضه، يلا عليه الصلاه والسلام. ماشي يا حبايبي، فالحاجه دي هتتقسم ما بين الايه، ما بين البط والفراخ البلدي. هو والله يا مغري بيحب الطيور موت، وعشان كده قلت له امه جايه تقعد شويه، قلت له خليك مع عمك تحت، برضه طلع وراه، طلع ورايا برضه. والجو هوا موت وانا خايفه عليه والله يا جماعه، ربنا يسترها بقى. تعالوا بقى هنعمل ايه، هنوريكم الفراخ البلدي كده، ونوريكم الحمام اخباره ايه النهارده. ايه بحب الحمام قوي. بيقول لي بحب الحمام قوي، بحب الحمام قوي يا تيتا. هو من ساعه ما انا قلت لامه ان انا جبت حمام، اي حاجه جديده بيبقى عايز يطلع يشوفها، فانا هوريها له بقى عشان هو طلع خلاص اهو. دي الفراخ البلدي بتاعتنا بسم الله ما شاء الله. طبعا الميه عندهم، وكنت حاطه لهم اكل كلوه. هنحط لهم برده نص الحاجه اللي احنا هنعملها دي، هنقسمها ما بينه وما بين البط اهي. انا بقول لكم برده على الحاجه اللي هتتعمل، والاكل وريته لكم بلفه بشويه رده وبنحط عليه شويه خلطه. ودي نقول الطاقه بتاع اخر النهار، ولا كلفتنا حاجه ولا محتاجه، لانها كلها عباره عن رز يا جماعه وخضار، حاجات مفيده للبط برده، وطبعا وللفراخ برده، لان احنا الصبح حاطين طاقه سليمه وعلفه سليمه للبط وللفراخ. حبه اكل بتفايدين، عندك البط كبير زي كده حطيه، بس لازم العلف والخلطه. الاكل البيت ده بيبقى متوفر، ممكن كل يوم ويوم، كل يومين، وممكن كل يوم، وحاجه بسيطه مش هتعمل حاجه يعني. ماشي، تعالوا بقى نبص على الحمام ونشوف اخبار الحمام ايه. بصوا يا حبايبي الحمام بسم الله ما شاء الله. الناس بقى اللي كانت بتقول لي بصوا بقى الاضاءه عامله ازاي، الناس بقى اللي كانت بتقول لي، المتابعين على راسي من فوق طبعا، وكل تعليقاتهم بتفيدني. بيقولوا لي يا ام مصطفى انت عامله الكهرباء دي كلها ليه؟ يا جماعه كان الكهرباء لسه كان عندي، وكان طبعا انا مش هقول له ارفع اللمبات او ارفع الدوي، هو عمل شغله ومشي. انا نورت الاضاءه علشان اوريكم ايه انا عملت ايه، لان كان لسه اول يوم اعمل الفيديو بتاع الحمام، فانا سبت اللمبات كلها. هو كان بيجرب اللمبات في الدوي، فانا سبت اللمبات كلها في الدوي عشان ايه الاضاءه، واقول لكم انا عملت ايه بالتفصيل. بس لكن انا عمري ما هشغل اللمبات دي كلها. وبعدين يا جماعه الاوضه دي بحري، عشان برضو المتابعه على راسي من فوق. اختي وحبيبتي ربنا يبارك لها يا رب تقول لي يا ام مصطفى افتحي الشباك. انا عايزه اقول لكم النهارده هوا بيطير البني ادمين، فمهما كان حمام برضو مش هينفع ان انا افتح الشباك، لان احنا في شتاء. لو في الصيف هنفتح الشباك ونفتح الباب ونفتح كل حاجه. طبعا الحمامتين دول اللي انا قلت لكم ايه ما اتجوزوش، هم باين كده ايه اتجوزوا على فكره يا جماعه، لان برضو هو صاحب ابني قال لي في علامه كده تعرفيها ان هم اتجوزوا. هم هسيبهم برضو يوم ولا يومين كده كده اكلهم وشربهم، وبعد كده هسيبهم. طبعا بقى بصوا يا جماعه التهويه اهي، دي التهويه يا جماعه اللي في الاوضه كلها، بس دي التهويه قافله كلها، دي التهويه اللي في الاوضه كلها، لان احنا يا جماعه في الشتاء مش هينفع افتح زياده عن اللازم على الحمام. الحمام مريش وكبير وكل حاجه ومش هينفع، بس ايه لازم تدفيه برضو. طبعا الحمام ده انا جايباه الله اعلم شغال مش شغال، انا خدته ودي تجربه، واللي عنده خلفيه عن اي حاجه برضو ممكن يقولها لي. هو مش مستحب ان احنا نجيب حمام بيبيض او حمام شغال، دي مش مستحب. يعني المفروض الواحد يجيب زغاليل وهو ايه ياسسها على ايده ويربيها على ايده وتنتج على ايده. فانا جايباه تجربه، هم كده كده اصحابات ابني قالوا لي يا ام مصطفى لو ما بطش معاكي في خلال شهر او ما اشتغلش معاكي مش هيضر حاجه، اسم تجربه وانت جربتيها، هناخده منك نبيعهولك وجيبي بقى ساعتها زغاليل، بس ممكن تقعد عندك الزغاليل 6 شهور عقبال ما تبيض. قلت لهم مش مشكله، بس لو جبت زغاليل على ربيتها عندي تاخد على المكان واعرف ان هي لسه زغاليل وهتبيض، لكن اخد حاجه جاهزه لا. فانا جايباهم تجربه ال5 تجواز دول يا جماعه، برضو ما نستعجلش عليهم، ده انا لسه جايباهم امبارح باضوا واشتغلوا، واحنا برضو بالنا طويل يعني الحمد لله وعندنا صبر. احنا هنجرب، ما باضوش قال لي هاجي اخدهم لك برضو وابيعهم لك واجيب لك غيرهم زي ما انت عايزه. فاحنا مش هنستعجل على رزق ربنا، يمكن ربنا يطرح فيهم البركه
وبيض. بس برضه هرجع واقول هو مش مستحب ان انت تجيبي حاجه مشغله، ومهما كان اللي بيعها مش هيبقى حمامه شغاله عنده بتبيض وتنتج ويبيعها، اكيد فيها حاجه ما بتبيضش، او بتبيض بيضه واحده، او بتبيض بيضه ببرشت، او فيها اي عيب. فاحنا والله برضه خدناهم وبنقول يا رب، وبرضه احنا نصيبنا، وهي تجربه لنا ولاي حد بيتابعنا. الحاجه اللي جايبينها دي بتبيض او شغاله نتجت ماشي، بس برضه انا جايبها من ناس موثوق منها، الله اعلم بقى. برضه الله انا جايبها من ناس تبعي، مش اي حد اروح اجيب منه حاجه شغاله، بس برضه الله اعلم، انا ما شفتش عشان احكم على الحاجه. لو الحاجه ما بضيتش عندي واشتغلت هضطر ان انا ابيعها واجيب زغاليل بقى ايه تقعد 5 شهور 6 شهور مش مشكله، بس اسم حاجه اسستها على ايدي وربيتها على ايدي وتنتج عندي. زي الكتكوت عمر يوم كده، تروحي تجيبي كتكوت فرخ عمره شهر ما تعرفيش عنده فرس ولا عنده ايه، زي ما انت بتجيبي كتكوت على ايدك تربيه من عمر يوم، اضمن لك انت. الحمام عندي زي كده بقى، انا ما بحبش اجيب حاجه كبيره في السن، بجيب الحاجه عمر يوم، او حاجه لسه مفطومه، زغلول لسه مفطوم، او اللي هي الزغاليل اللي لسه مفطومه يا جماعه، عمر شهر مثلا كده، عمر 20 يوم. انا كنت عايزه اجيب كده، بس هم اقنعوني وانا مشيت معاهم للاخر، يمكن ربنا يكرم. تجربه برضو وهشوف، بس برضو الاحسن ان انت تجيبي زغاليل على ايدك تربيها على ايدك وتنتج عندك. الجايز لا، برضو انا بقول اللي ليا واللي عليا، بس احنا برضو هنجرب. طبعا بقى المتابعه اللي بتقول لي دقائق على الصفايح يا ام مصطفى انت عاملاها ازاي؟ بصي يا حبيبتي، اولا دي صفايح اهي، انا خرم من ورا هنا كده مصطفيحه، بصوا من جوه كده يا جماعه، بصوا اهو خرم اهو من جوه اهو، من جوه الصفيحه اهو ومدخلاه ويا دوبك ربطاه مجوز كده، وحاطه مسمره، دي مسمره صلب معلقاه فيه نفس الطريقه اهو، خرم ومطلعه الدباره من جوه وربطاها مجوز ومعلقاها في مساميرها، فهمتوني؟ بس كده. فاحنا هنشوف، احنا لسه على الله، احنا لسه اول مره نجيب حاجه. بالنسبه بقى لللمبات اهي، بصوا يا جماعه كل الدوي انا جبت السلم وظبطت الدنيا انا بقى بعد ما خلصت معاكم الفيديو انا كنت مستعجله بس عشان اعمل اكل لاولادي، وسبت كل حاجه ونزلت، لان كان امبارح السوق بتاعنا يوم الخميس، ودي يعتبر اليوم اللي اصلا الاحتفال باي حد بيعمل احنا كل يوم بنعمل اكل، بس لما يكون السوق بتاعنا بنبقى ملخومين في اليوم ده بنعمل اكل فيه، مش معنى ان احنا السوق بتاعنا تبقى حاجه تانية بقى. بصوا بقى الدوي اهي يا جماعه، طلعت الدوي فين اهي، هنركز عليها برضو اهي، بصوا يا جماعه الدوي اهي طلعتها فين اهي، وبرضو هناك اهي دوايه اهي ودوايه اهي، هم 5 دوي، 3 اهم قصاد بعض و2 اهو، واحده اهي وواحده هناك اهي. طبعا انا شغلت لمبه واحده بيضه عشان الاضاءه، بس هي مش عامله لي حاجه، انا شغلت لمبه واحده بيضه عشان الاضاءه، بس هي للاسف مش منوره الاوضه قوي. فاحنا هنجيب عند لمبتين كمان بيض، اللي هي اللوند البيضه الموفره يا جماعه، مش هنجيب لوند حمراء. ما دام ما فيش زغاليل صغيره هندفي ايه بقى؟ مش هندفي حاجه. لو انت بقى عندك زغاليل صغيره في الصفايح دي لازما على الاقل لمبتين، كل لمبه 200 عشان تدفيهم، برضو تعمل تدفئه في الاوضه. لكن احنا عندنا الحمام كبير زي ما انتم شايفين، فاحنا هنعمل ايه بقى؟ هنجيب لمبتين كمان بيض ونعلقهم عشان الاضاءه كمان لما اجي اصور معاكم، وكمان هم كمان يشوفوا ياكلوا. بالنسبه بقى الاكلات والسقايات اللي انا جبتها، انا كنت بصور وبنتي اللي حطت الحاجه بره، حطت الميه وحطت كانت معايا يعني، فعكست. فعادي بقى احنا خدناهم اهو، غسلت البتاعه وبتنشف بره، وهبدل الاكله اللي حطينا فيها الاكل هنحطها في مكان الميه، واللي كان مكان الميه هنحط فيها الاكل. لكن دول بقى ما رضيتش ان انا ابدلهم، لان سبتهم زي ما هم كده، لان يوم ولا 2 بالكتير وهسايبهم وابقى اشيلهم وابدلهم بره. بس يا حبايبي ده موضوع الحمام. دي الفيديو بتاعنا كان النهارده، يا رب اكون قدمت حاجه تستفادوا منها واكون عند حسن ظنكم. اشوفكم على خير واشوفكم في فيديو جديد، بس بالله عليكم اللي شاهد الفيديو يحط لنا اللايك فضلا وليس امرا، جزاك الله كل خير. اشوفكم على خير واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.